السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نشرحو كيفاش ناخدو دوموند فيزا برتغال، ناخدو موعد لطلب فيزا برتغال. نفس لي سيتاب تقريبا بحال تاعت الاسبان، حتى هي نفسها ديال لي برتغال. اول شي كندخلو على الموقع vsglobal.com، هاد لو سيت غنخليه لكم في صندوق الوصف لا ديسكريبسيون. اون فوا كتدخلو هكا كيعطيكم هاد لاباج هادي. اول شي كديرو كورت سيجور سي فيزا شنغن. هاد لاباج كيشرح لكم لي فري ديال الفيزا اللي هي 60 اورو، بالنسبه للدراري الصغار من 6 ل 12 عام 35 اللي هي 387 درهم، بالنسبه للناس الكبار 60 اورو. هنا تيشرح لك فري دو فيزا 663 درهم زائد الفري 180 درهم. انا تتحسبوا السونتر اللي كتدفعوا ليه كيحسبوا لكم هاد الثمن هذا. بالنسبه للدراري من 6 ل 12 عام كيحسبوا 387 درهم زائد 180 درهم ديال السيرفيس. والاطفال الاقل من 6 سنين ما كيخلصوا والو، كيخلصوا غير السيرفيس ديال السونتر الفيزا. هنا لي دوكيمون، هنا توريست ولا كونجور، هنا لي دوكيمون كتحتاجوهم كتيليشارجيهم من هنا. التصويره كيشرح لكم لي ميزور ديال التصاور. هنا ما كتحتاجوش كاع مصور، كيشرح لكم هو تقولوا ليه تصاور البرتغال يخرجوهم لكم. هنا التريتمون راه تيقول لكم الخمس، فهمتي، يعني 15 جور تكون قبل من النهار اللي بغيتو تسافروا به. والفورميلا ها هو، تيليشارجيو الفورميلا من هنا اللي بغيتو تعمروا وتدفعوه. بالنسبه لطلب الفيزا للبرتغال راه ساهل، ماشي بحال فرنسا كيخصك تدخل الفيزا فرونس وتعمر لابليكاسيون. هذا تطيري تامبريمي الفورمولير وكتعمرو بيديك ولا بار انترنت كيف شرحت لكم في لي فيديوهات اللي قبل، وكتامبريميه صافي. المهم حنا ناخدو دابا ناخدو الرونديفو. انا شرحت لكم دابا لي بياس فورني والفورمولير. دابا غنجيو ناخدو الرونديفو. هنا غنديرو برون ا رونديفو. كتخرج لكم هاد لاباج هادي، كنهبطو لتحت كاين كليكي سي بوغ اكسيدي او موديل بريزون رونديفو. كتحل هاد لاباج. هنا الا كنتي اول مره غتسجل تنجيو على نوفيل اوتيليزاتور. كنتي ديجا تسجلتي كتعاود تدخل بهاد الطريقه هادي، كدير الايميل درتي والمود باس وكتدخل دير السويفي ديالك ولا تكمل شي حاجه. نديرو على نوفيل اوتيليزاتور. انا نختارو اسم ديالنا، نديرو الايميل ديالنا، انا نختارو نيميرو التليفون، نديرو هنا المود باس. هنا كيقول لك المود باس يكون فيه ماجيسكول ويكون فيه، يعني نديرو نخلطو بين الماجيسكول والمينيسكول وبقى نديرو فاليدي. اوكي، من بعد كتخرج لك هاد لاباج هادي، غادي تمشي للايميل ديالك باش تكونفيرمي الميساج اللي صيفطولك. وصلنا، تنجي لهنايا اكتيفي لو كونت، تقولك فوتر كونت ايتي اكتيفي. غندخل الايميل اللي دخلنا، ندير المود باس ونكتب هاد الكلمه اللي عطينا بالزرق وندير سويفون. فوالا، من بعد ما تسجلنا كطلع لنا لاباج ديالنا بيانفوني السميه ديالنا. هنا حتى ناخدو الرونديفو، يمكن نموديفيو هاد لو رونديفو اللي درنا، يمكن انوليوه، ممكن امبريميو. هنايا نفس الشيء، يعني هنا ناخدو الرونديفو غنجيو بروندر ان رونديفو. يعني بما انني سجلت هنا نقدر انا مثلا نخرج نعاود ندخل تاني من جديد، ندير ايميل ومود باس ديالي ونعاود نجي ندير بروندر ان رونديفو. هنا سيليكسيوني لو بيي دو ديستيناسيون، نخليوها برتغال. لو بيي ريزيدون ماروك. سيليكسيوني ليو دو ديبو دوسي، هنا غادي يقولك فين، واش في سونتر كازابلانكا ولا الرباط. عند كاين هاد برتغال كاينه في الرباط ولا في كازابلانكا. انا غنختار كازابلانكا. كاتيجوري دو فيزا غنديرو كورت سيجور، هذا بالنسبه للتوريست. هنا تقولك فيزيولي لي ديسپونيبيليتي، يعني اشنو كاين. كليكي هنا بروشين رونديفو ديسپونيبل لو، يعني تيقولك شنو هما امتى الرونديفو اللي كاين دابا خاوي 13/6. اوكي، الا هاد لاطاس هي اللي بغينا غنديرو سويفون. تيعطيني هاد لاباج. دابا هاد لاباج هنا تتكون خاويه. انا اش غنديرو هنايا اجوتي ان دوموندور. كنكليو على هاد اجوتي باش ندخلو السميه والمود باس ديالو، باش ندخلو السميه والنيميرو ديال الباسبور. الا بغيت اجوتي هنايا في الرونديفو راه عندك الحق 5 الناس ماكسيموم، هما 5 الناس. هنا غنديرو نيميرو دو باسبور، مثلا نكتب لا دات نيسونس، تاريخ الزياد ديالك، لا دات امتى غيسالي الباسبور ديالك. الناسيوناليتي حنا غنديرو ماروك. هنا الاسم تيبقى لنا هنا. هنا نختار واش فيمينين ولا ماسكولين، صافي كندير فاليدي. تقولك هنا واش متيقن، تدير اوكي. فوالا، هاد الدوموندور الاول اجوتيتو باش نتفاهمو. الا كنتو يعني مجموعه ديال الناس، يعني مثلا الاب والزوجه ديالو ولا الابناء
ما ديرش سويفون. الا درتي سويفون غادي يولي كل واحد يشد رونديفو بوحدو. انا قالك لو ماكسيموم 5 لي دوموندور بار رونديفو، يعني ما نديرش سويفون حتى نعاود اجوتي، ندير اجوتي الناس اللي بيمشيو معايا في نفس الرونديفو، مثلا الزوجه ديالي او الابن ديالي او واش حتى نكملهم. ملي غادي يتافيشاو عندي هنايا عاد ندير سويفون. بما انه انا بوحدي غندير سويفون. فوالا هنا كيقول كيف قال لي قبيله راه شهر 6 اللي ديسپونيبل. هادو اللي في الخضر ها هما، الخضر تيقولك اللي كاينين. هاد الحمرين راه جور فيريي، عيد وطني. هاد هادو دات سيليكسيوني راه تسيليكسيوناو انديسپونيبل. هاد البيضين راه مكاينينش، يعني بقى لنا هاد الخضر اللي كليتيه منه. انا مثلا في شهر 6 هو حتى اللي من بعدا راه مازال ما كاين والو، مازال ما طلقينش. حيت في الاول كي قلتي اختاروا لنا راه شهر 6 هو اللي ديسپونيبل. يعني هنا ناخذ مثلا لوطريس، ملي كنكليكي هنا كيطلع ليا تيقول لي اش من ساعه. انا كنصحكم ديما ديروا الساعه الاخرانيه 12 وحده ولا قبل من الاخرانيه شي شويه، باش حتى فقتو معطلين ما يمشيش عليكم الحال. ندير مثلا 9 د 10 وندير كونفيرمي. فوالا هنا تعطيني هاد لاباج تيقول كونفيرماسيون دو فوتر رونديفو. تيقول هنا رونديفو ايتي كونفيرمي نهار 13/6 مع 9. انا تيقولك ليان بوتج، انا تيعطيك واحد تيقولك انا راك صيفطنا لك واحد الليان لابوط ديالك ديال كونفيرماسيون. دخلنا لابوط ديالنا هنا هما صيفطو لنا هاد لي فيشي ديال كونفيرماسيون. صافي راه داز كلشي. هاد التليفون الا بغيت تستفسر على شي حاجه عندهم، ها الكود الريفيرونس ديالكم داكشي. هنا تيقولك وي جو سوي داكور بور ريسيفوار لي بلو رومبلي انفورماسيون. انا الا بغيتي يوصلوك معلومات الايميل ديالك غتكوشي ودير فيرمي. المهم هادي لا كونفيرماسيون. هنا الا بغيتي تكليكي على كونفيرماسيون دو رونديفو يجيلك ليك الفيشي ديالك. هاد الفيشي هذا تامبريميه وكتجيبو معاك وكيقول لك فين جا شارع انوار تقريبا حدا القنصليه الاسبانيه حدا دار غلف. بالنسبه لكازا هذا كتامبريمي معاك هذا وكتخرجو، راه في اسم ديالك و هاد النيميرو دو ريفيرونس النيميرو دو الباسبور ولا دات عندك والساعه واش منو هاد الفيزا كنامبريميه وكديوه معانا. الوغ غننتقلو لحاجه اخرى. بالنسبه الا بغينا نموديفيو هاد الرونديفو وندير انا فيرمي هنا، غادي نجيو ندير موديفي ان رونديفو. هنا اما نعطيه نيميرو دو ريفيرونس ايميل نيميرو دو باسبور ولا نيميرو دو تليفون. نعطيه مثلا ايميل واحد في هادو تعطيه ليه باش يغوشيرشي. هنا تيقول ليا vous n'êtes pas autorisé à reporter votre rendez-vous. Vous pouvez reporter un jour après la date effective de la demande. يعني ما يمكنش نموديفيه في نفس النهار حتى يقرب النهار ونعاود نموديفيه. هادي عطينا اوتوريزاسيون. الوغ انا بغيت انولي كاع غندير انولي، كليكي على انولي رونديفو. غادي يقول لي نفس الشيء، اما ادريس ايميل اما نيميرو دو ريفيرونس. انا غندير الايميل ديالي غادي ندير ريشيرش. فوالا تعطيك تكوشي الرونديفو ديالك هو هذا. نقدر ندير ليه انولي ان رونديفو. انولي ان رونديفو. هنا تيقول لي فوت رونديفو ايتي انولي افيك سوكسي. صافي هنا انولينا الرونديفو. تقدر تاخد رونديفو اخر في النهار اللي ديسپونيبل عاوتاني. هنا كلشي خاوي. الا بغيتو نعاودو نديرو تاني هنايا. واحد المعلومه غنزيدها لكم على تيليس كونتاكت. تيليس كونتاكت راه ما عنده حتى علاقه بالفيزا، ماشي هو اللي كيتريتي، هو انترميدير وهو وسيط بينك وبين القنصليه. حتى الناس اللي خدامين فيه راه ما عندهم حتى علاقه، ما غيفيدوك ما يزيدوك حتى شي حاجه في الفيزا ديالك. يعني اغلبيتهم ماشي كلشي راه ما عندوش معلومات كثيره باش يشرح لك. يعني انت خصك تبحث ما تعولش عليهم. هما وسيط بينك وبين القنصليه، بحال ان كورسي اللي كيهز لك الوراق الدوسي ديالك وكيديهم للقنصليه. القنصليه هو اللي تيطريتي لك مسائل ويجيبو لك. مازال في الاول كانت القنصليه تيشوف القنصل تيدير معاك حوار كيشوفك واش يعطيك الفيزا ولا لا. اما دابا راه عاد زاد تصاوبت زائد لي فري ديال تيليس كونتاكت. المهم غتكون هذه نهايه الفيديو. نتمنى انكم استفدتوا ان شاء الله في فيديو اخر. السلام عليكم.